احنا عدنا مشاهدينا الكرام، toujours مع شاب جديد. يسلمك اختي، ان شاء الله شاب صغير، نقدم احنا. كما راكم تشوفوا مشاهدينا الكرام، le plat تاعنا راهو واجد، لوبيا نابوليون. ما شاء الله. الشيف تقدر déguster. بسم الله. وانتم مشاهدينا الكرام ما تنساوش la recette راهي spécialement عندكم في couzinatv.com. ايا واش رايك شيف؟ لوبيا. شيف، لوبيا نابوليون. لا، لوبيا زعما ماشي زعما steak grillé ولا زعما espadon زعما نعلق لك عليه ولا زعما. بصح ضربت فيه 2 heures و تشوف شلاضه de côté، tout ça. موالف انا في الدار الحاجة دي من دير لي انا كاش زلافه هكا معمره لوبيا وكاع المطلوع ورا المطلوع. جايب لي انا سلاطه، هذا dressage، هذا جبت لي فكرون، انا فكرون، وهذه مسكينه مش فاتك ماشي طايبه لكم. انا ندد وناكد وغادي نغني عليها. هذه دايرين لنا طوماطيس خضراء. Et je profite l'occasion ثاني نقول لكم joyeux anniversaire tout le monde. معروضين ان شاء الله عندي ce soir après-midi، après minuit ان شاء الله على 12 تاع الليل. كيما يقول لك احبابنا وخوتنا كبروا بينا. هشام لابيشري خويا راني جاي، خلانا في روحك. السلام عليكم.